واحد السلام عليكم. اللقطة المثيرة ديال عزيز داز فيلم ديالو جديد اللي خرج في السينما، واكيد انه السينما هادشي عادي جدا. نشوفوا اللقطة ونضحكوا عليها واحد شوية ونعطيكم الراي ديالي في الاخر ديال الفيديو. نشوفوا اللقطة. على السلام، بدلوا لي اللون ولاو دايرينه في الاحمر. ما تقوليش لي فيك داك، ياك حنا درنا العرس ودرنا الحساب. اش غندير شي حاجة ديال الله؟ وشحال غتبقى فيك؟ كيفاش 8 ايام وهي ما لقات ما تجيب الحرب حتى جات اليوم زعما؟ وصافي. راه 8 ايام اللي عندها هي اللي عندنا ديال ال congé. كيفاش زعما؟ واش هادشي كلشي ضدي؟ والفانيدات اللي شربت انا جوج ديال الفانيدات حبلانه. فانيد الخواني سميتو ديال ديال الحساسيات ودومونديت على فطور ديال الصبحية. شنو نقول لهم زعما؟ ما صبحتش انا، كنت في الليلة فريسة. تصور انك تتزوج ونهار ديال عرسك انك تقول لك مرتك فيا داكشي، راه فعلا تخويره 5 5. انا خوتي كان وصلنا لاخر الفيديو، ما تنساوش like، commentaire، نضحكوا واحد شوية ونتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.